بسم سلاسي بسم عام وولد ومنفس قدوس أحد أملاك آمين. كلا يسون سلام هذا كريستيان كمين يأخم كمي حديركم أنا صبوا الله إجزافير مسكين صبوا كتخون دما تسفين تميتني سلام إجزافير أملاح مسكولنا يخون بارك لما أنت أيو قدم سعر نزبل كل جزء فلتينا قدم سعر نزل قدم سعر نعم تيملكتيو أبوتاتنا خاص ستينا مزلاو جزانا ستيونا أيو ستينا من تيملكت مخانو حج حاضرنا نرئينا مساي حاضركم كنت صنحوا تحتنا إلا وكم جميرك ساوز في الزمدما مساي صنحوا كاو عندو تيجيغا كلونيو أرمني قدام سعر إذا معلت زيارة أتيك قدميت سنوات كينا أجزابير أملاك قدس فؤاد خينو كلهم فترات مسفترة فصون زعرة الله كبرت علثيا نايت انتي وين ناي مجمرة بخري بعلاك سلز خوانتك قدميت سنوات محيلات صواع زخبرن فولي أقلقلت زمدبنك بعلو قدس إجزابير إيو بخالي وجن قدمت بزولو دما كالإيتي سنوات نساون سنة كريستيان قدستي كمزلا يملكت بحر أحدش كوينو أتي ناي حمشتشحن زمانات كفزم أملاخ ولد أملاخ بنايت ولدنتو جبر السمو كاسماي وردو كأجزتني قدست دنجن مريم توليدو كم سوك أسبق أسعويو أم ودأت عالم كل بيجا أم ملئتي مسكال تسائلو مدحان تغيرو بعلة عربي مسفلسمو أب حدش مقابر عارفون زو على اللاون زعلت معلتي قدميت سنتيا أو عامت حد جزاء أو زسو من حمامات راي قدام سعر إنها تبهالت تسوع تخبر سعر زبل أو زي سومنات كرستوس من انتنا إلو نزل تقبل السقاين من كراين إن حسنا نتصومان بزح ولا تنسل زخونيو قدميتي سنوات أفتي كالأيتي جزءات بدستان ممسكنان بزي مصام كتخبر إنكلا أو زي سومن إزيكنا نحمامات مسكالن موتن إنا ذكرنا بمحزان بصومن صلوتن إياه تخبر إزيك كقدسان حواريات جميرو تتحيزوز مزا قدس توفيتيو أدينا قدس دنجل مريم كم أول كاب حوارات وجن زخنا قدس يوحنس قدس يعقوبن كاب حزنهم استلعلاء نيجيتنا من هنا يسوع كريستوس تنسأ كوري يرينا إخلي كنا ما يعيطعمن إلهم بصومن صلاتن حلفهم ويم كاب سني جميرو كسكاب عرب صلاة بصومن صلاتن سجدانن تحلف مأمان إذا علت كلهم أو قصري بيت كريستيان يكبو كانت أبوتاتك كم سرعته ناي نجهود صلاتهم يبصحهم دحر إزي جبر سلام بمسكولو بقدس مسكولو سلام جبر أدم مس أملاكو تعرقة النولو أو زماننا رجوي حزة ماي أي هي جنة ماي دمسيسا كتبل ناي بسرعة ملكة قصلي أو لي حزة كم نسترأيت نصادق نهون كم زهاوتو نسد ما تقبلو ماي أي هي كم مدري مقدالن مدراقون كم زفلته يملكتنا ورزة فترة تشعنت حدا كسكاب عسران تشعنتن كرهون خير إزوم نزيرك بي مثالي زخونة كانت أبوتاتناون كم أبنايا كريستوس بجاونت ماي حد أتماين مرقى من قديلو طفيقو موتوون توقدنا كولو ناي بسرات ملك الساتحيزوم يرأيو مس دياقوناتهم دول الدولو ناينوه مثالين زخونة مأمان دما الزينة بسرات ملك الزخونة ستي يعدلوهم أتا مستقل عليه مخنيات أبيت كريستيان زي ترخبو مأمانكا لبسي تكانهم بملباس النازوري يعدلوهم أتوم مأمان دما كفتي صادق نوه كافتهم كانت أبوتاتنا اتيز عدلوه ناي بسرات ملكة يقبلو بزيون بناي كريستوس بجاونت ماي حقاتن ماي مرقم مطفاء يفلت ازي تنسأين مرأي عاوي بسرا سلازخونن كا باهيولم نرأسو أخليل عسو خدفيو ناعتم أخليل برهان أخليل كوري نزدفو اللهم مسكر كا أو رأسهم ياسروا أو عزة هيوات عزة مدحانيت عزة سلام فقرن زخونة مسكالة كريستوس نزل
ጽኑዕ እምነትን ንምግላጽ ከዓ ብናይ መስቀል ምልክት ወዝተረፈ ንዝተገበረሎም ዕለት በንዘንጸባርቕ መንገዲ ዝተፈላለየ ምልክት ብቲ ሰቲ ገይሮም ይሰርሑ። ኣምላከ ቅዱሳን ክሳብ እዚ ዘብጽሐና በረከቱ ዘይተፈለየና ክብርን ምስጋናን ይኹኖ። ንብርሃኑ ትንሣኤው ድማ ብሰላም የርእየና የብጽሕና። አሜን። የብጽሕና የብጽሐኩም በሰላም እግዚአብሔር አምላክ አሜን። እግዚአብሔር አምላክ በረከቱን ረድኤቱን ምሕረትን የብዝሕልና። አማላድነት አዲና ቅድስት ድንግል ማርያም አይፈለየና። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ይኹን አሜን። ብዛዕባ ቀዳም ስዑር ሒዘልኩም ዝቐረብኩ እዚኣ ትመስል ጀሚረ ክሳብ ዝፍጽም ጽን ኢልኩም ስለዝሰማዕኩኒ እግዚአብሔር አምላክ ኣብቲ ትገብርዎን ጾምን ጸሎትን ጽን ኢሉ ይስማዕኩም። ናይ ዓመት ሰባት ይበለና። ባርከ ብዛዕባ ሰቲ ምምሃውን እንታይ ምዃኑ ምልክቱን ትርጉምን ካዛ ጽሕፍቲ ፈሊጥናያ እውን ተስፋ ይገበር። ናይ ድማ ከምዚ ኩሉ ግዜም ብርዳዕኹም ኣይፈለየኒ። እግዚአብሔር አምላክ ናይ ዓመት ሰባት ይበለና።